زميل المخرج اطلع لي بالفيديو حبيبي. ابطال امير بروزري، ابطال امير بروزري، ابطال امير بروزري، ابطال امير بروزري. راح انتقده لاسباب شخصية فقط. ليش انتقده لاسباب شخصية؟ وبكيفي، مريض نفسي يا اخي. زعطوطو عنده كاميرا. اكبر مصاصه بالعالم. انت وحيد اخي، ما عندك شيء تسوي بالحياة. اكو اختراع اسمه قهوة يقعدون بيه العالم يلعبون دومنا. فيسبوك الناس تقضي بيه وقت، استعمله وتعال اغلط علي، انا قابل ما يخالف. تعال اكتب لي تاج راسك حسنيد السنيد، صح تضحك بس ما يخالف. وين الطب بحلقي هاي؟ خلص خلص خلص، راح الزق الموضوع، الزق الموضوع. بس والله ما اسكت، والله ما اسكت. قابل شو يريد يصير؟ طه شو يريد يصير؟ ابطال امير بروز، رجعت لكم بفيديو جديد وتحدي جديد، والتحدي ماكو سكسوكه بالعالم نص ابيض نص اسود هيك. الاندومي الكوري الحار، الاندومي البنفسجي، مثل ما جاي تشوفون، مثل ما وعدتكم بالفيديو السابق قلت لكم التحدي الجاي راح يكون تحدي الاندومي الكوري الحار. عزيزتي ربة البيت، سنتعلم اليوم طريقة صنع الاندومي. طريقة تحضير الاندومي سهلة جدا، نشتري الاندومي راح نلقى مكتوب على الكيس مالته طريقة التحضير. هسه شو احكي هسه؟ عزيزتي ربة البيت، سنتعلم اليوم طريقة تحضير الاندومي بنكهة كاري الدجاج. نشتري الاندومي وطلعوا لي كرتون بشرفكم، خلصوني من هاليوم الاسود. وصلوا لهذا الفيديو يا اقوى جيش على اليوتيوب 75,000 like، واذا تسووها 100,000 like. Dislike، dislike. تقدرون تسوون share، share تقدرون تسوون. بعد شوي، okay. وايضا تقدرون تسوون subscribe، subscribe للقناة. صعد. شنو ايش؟ شنو ايش؟ صعد. وين؟ صعد. وين؟ لا. شنو احنا اتفقنا لهنا؟ انا لا لا لا، لا قلت لك لهنا، قلت لك.